السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم طريق النجاح. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، والاهل ديالكم حتى هما يكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. تشكركم على التفاعل ديالكم من الفيديوهات السابقة. هذا تيزيدني غير حماس وتحفيز باش نزيدكم فيديوهات اخرى ان شاء الله في المستقبل. هذه القناة مهتمة في البحث عن الهجرة بدون محامي، يعني تنبارطاجي معكم لافورماسيون كيفاش تقدروا تهاجروا الى كندا بدون محامي. تنهضر على مواضيع الهجرة الى كندا في جميع البرامج ديالها، يعني برامج سواء تجارية، سواء عقود العمل، سواء منح دراسية في كندا، سواء الهجرة عن طريق الاستثمار، ولا كيفية التسجيل في الهجرة إلى كندا هنا في الموقع ديالها بالنسبة لإكسبريس أونتري، الدراسة اللي في كندا مع أرخص الجامعات في كندا. دونك اليوم إن شاء الله جيتكم موضوع جديد اللي هو الهجرة إلى كندا لمقاطعة نوفو برانزويك. هاد المقاطعة هادي اللي غادي دير واحد ليفينمون باش تتلاقاو مع دي كونسيي في ليميغراسيون تابع الحكومة الكندية، غادي يعطيوكم معلومات كثيرة على وغادي يجاوبوكم على الأسئلة ديالكم بالنسبة للمقاطعة ديال نوفو برانزويك لبعض الميادين ديال العمل. كاينين موفرين كما نوريكم من بعد في لا فيديو واحد لا ليست ديال لي زومبلوا، مثلا لي كويزينيي، مثلا جيستيون في الانفورماتيك. دونك غادي يدير واحد الموعد، واحد البرنامج اون لين اي غراتوي، غادي يتلاقاو بكم باش يشرحوا لكم البرنامج ديال نوفو برانزويك بروفانسيال ديالهم، اللي غادي كيفاش تقدموا الطلب ديالكم، ولا عندكم جميع الاسئله بالنسبه للتيست دو لونغ، بالنسبه للخبره، يعني بزاف الامور اللي تقدروا تطلبوها لهم، وغادي يجاوبوكم يعني بدون ما تخسر الفلوس وتمشي عند دي كابيني دي كونسلتون. واخا انا ماشي ضد لي كابيني دي كونسلتون، ولكن او موان للناس اللي ما عندهمش فلوس وباغيين يهاجر تكون عنده واحد الوسيله كيفاش يقدر يساعد راسو براسو. وفوالا، واللي عنده الفلوس يقدر يمشي للكابيني دي كونسلتون، راه ماشي عيب. دونك الناس اللي عندهم المعرفه تا هما راه اهل الاختصاص تكونوا احسن دائما. دونك اليوم ان شاء الله نقدم لكم هذا البرنامج، خليكم معايا نشرح لكم التفصيل كيفيه التسجيل وشنو هو الهدف ديال هذا البرنامج هذا. يلا مرحبا بكم. دونك كيف ما قلت لكم اخوتي، مرحبا بكم. هاد ليفينمون هذا دو ريكروتمون كاينه في نوفو برانزويك. دونك نوفو برانزويك واحد البروفانس اللي جميله جدا، كاينه في لو كوت اس دو كندا، كاينه في لابوردور ديال لوسيون اتلانتيك، يعني كاين المناظر تما واعره بزاف، الناس تتمشي سياحه بزاف تما، في لي بلاج كتير، كاين بزاف لي زاكتيفيتي الناس يمشيو على قبلها لهاديك لا بروفانس. سي اون بروفانس لي تقريبا نقولوا فيها الفرنسيه والانجليزيه، يعني تقدر تلقى خدمه بالفرنسيه. وواحد لا بروفانس اللي هي عندها واحد لو مود دو في اونيك، يعني كاينه اون بيل بيرسبكتيف دو كارير تما، يعني مازال لو مارشي كما تيقولوا فيرج باش تقدر واحد يديفلوبي الكارير تاعو. كاين شركات كبار، الا جيتي مثلا بانجينيور، ولا جيتي شيف كويزيني، ولا تقدر دير بلاصتك فاسيلمون وتقدر تطلع في لا كارير تاعك فاسيلمون. بارمي يعني لي نوفو زاريفون اللي تيجيو لكندا، انا تنصحهم يمشيو لهاد لي بروفانس اللي مازال فيهم المارشي ترافاي ومازال فيهم اليد العامله ناقصه، وتقدر تلقى فيها بلوس دوبورتونيتي باش تطلع لا كارير ديالك، سواء في الميتيي، سواء مثلا في لا جيستيون ولا هذا. يعني سكيل في لي بروفانس اللي عامرين بحال طورونطو ولا كيبيك تلقى المنافسه كثيره. لي بروفانس اللي هما شويه خاوين، ماشي خاوين مي راه عامرين كوميم، مي تلقى مقل من كيبيك مثلا طورونطو، تلقى فيهم يعني المنافسه كثيره. يعني تنصح الناس باش يمشيو تمايا باش يقدروا يديفلوبيو لا كارير ديالهم، ويديروا يكريو لا فامي تاعهم تما، يديروا اون نوفيل في تما. وزوينه بزاف لان حفا كما قلت لكم قريبه للوسيون، يعني كاين لي بلاج كتير، يعني البحر كتير تما، وكاين بزاف ميدار، كاين دي زاكتيفيتي بحال تاع لي بالي، الناس يمشيو تيجوا من العالم كامل باش يشوفوا دي زيفينمون تما. دونك هاد ليفينمون خوتي رجع لكم الموضوع اللي هو غادي يكون في لو 26 مارس، جو بونس 28 مارس et 30 mars. Le dernier délai d'inscription اللي هو le 1er mars. Donc غادي نشوفوا لا باج ديال immigré et s'établir au Nouveau-Brunswick Canada. Donc كما تجيو هنا تشوفوا لي دات هنايا pour mars 2021. donc غادي نكليكيو على s'inscrire هنايا في هاد لا بارتي. دونك هاد ليفينمون هذا كما قلت لكم لو 26 مارس et le 30 مارس غادي تكون. دونك لو dernier délai d'inscription اللي هو le 1er mars. دونك غادي تصيفطوا لهم هاد لا دوموند دانسكريبسيون، ومن بعد غادي يختاروا الناس اللي عندهم في هاد لي دومين هادو،
غادي يختاروهم باش يتسجلوا وباش ياسيستيو لهاد ليفينمون هذا. غادي يعطيوكم دي زاستوس باش كيفاش تدفعوا الطلب ديالكم. دونك اول حاجه قبل ما تدفعوا لهاد ليفينمون هذا خص يكون عندكم واحد البروفايل في اونتري اكسبريس اللي ديجا شرحت لكم انا في الفيديوهات السابقه كيفاش تدخل اونتري اكسبريس. دونك سيروا الفيديوهات السابقه في لاشين، غادي تلقاو دو فيديو على اونتري اكسبريس ولا جو بونس 3 فيديو اللي هضرت عليهم على اكسبريس اونتري. دونك بالنسبه للناس اللي حابه تهاجر لهاد البروفانس هذا، دونك الناس اللي عندهم la gestion de projets informatiques, donc مطلوبين les directeurs commerce en détail en gros, les adjoints administratifs TMA, techniciens en comptabilité, مثلا consultant informatique, l'industrie de fabrication الناس اللي تخدموا في l'industrie ديال la fabrication, les concepteurs de logiciels, développeurs web, développeurs médias interactifs, les médias sociaux, les dessinateurs industriels ou la هذا réseau informatique, الناس اللي تقراو الاساسي دا لي زونسينيون في الفرنسي نيفو سكوندير يعني سكوندير يعني التعليم ديالنا حنا اللي هو الباكالوريا وهذا، ولا نيفو بريمير اللي هو الابتدائي. باغي الناس اللي تقراو الفرنسيه يعني اساسي دا، لي زيدوكاتور بالنسبه لي بيتيت زونفونس اللي خدامين في لا غاردوري، spécialistes de vente technique, les cuisiniers, les chefs cuisiniers, les pâtisseries, voilà, بجميع les mécaniciens. donc بزاف الحرف وبزاف les métiers vraiment les طالبين في هاد لا بروفانس هادي. دونك جو بونس غادي تكون عندكم بليس دو شوا ان شاء الله باش يعيطوا لكم وتاخذوا واحد لا دوموند ولا واحد كما تيقول واحد لانفيتاسيون من لا بروفانس على اساس باش تدفعوا للفيدرال. دونك الناس اللي عندهم اونتري اكسبريس غادي يمشيو ديريكتومون يتقيدوا. كما تيبان لكم هنا لو فولي اكسبريس هي ديستيني نيكمون دو ناسيون ريزيدي او نوفو برانزويك، دونك فيا لو بروغرام اونتري اكسبريس اللي ديجا انا شرحت. دونك غادي تمشيو لتحت هنايا غادي تلقاو بان avant de commencer vous disposez de copies format JPEG ou PDF. يعني الناس اللي عندهم خصهم فورما JPEG ولا PDF باش تصيفط ليهم photo de votre passeport actuel obligatoire, les formats JPEG ou la PDF, les résultats de votre test de langue obligatoire si vous avez passé un test de langue. Donc il a déjà un test يكون من الأحسن تعطيهم les tests اللي ما دوزتوش ماشي مشكل. و voilà l'évaluation de l'EDE اللي هي في l'entrée express. votre CV تاعو facultatif ماشي ضروري السي في تاعك، و CV de conjoint تاعو il est facultatif. Donc une fois inscrit, vous recevrez un courriel de confirmation que vous enverrez aussi votre informations. Ce n'est pas une invitation, seules les personnes sélectionnées recevront une invitation à participer. Donc هما غادي يدخلوا ديجا لونتري اكسبريس عندهم جميع المعلومات عليك. دونك داكشي باش تلقى هنا السي في تاعك فاكولتاتيف ولا ديال الكونجوان تاعك فاكولتاتيف. دونك الناس اللي عندهم ديجا ان بروفايل اونتري اكسبريس غادي يكونوا ديجا عندهم يعني هما يدخلوا البروفايل تاعك وغادي يشوفوا لا دوموند. غير هو في البروفايل تاعكم اللي تنأكد عليها في اكسبريس اونتري تكون ديجا عندك مثلا حاط لهم نوفو برانزويك اللي هي لا بروفانس المفضله ديالك فين باغي تمشي. ما تكونش تمدي لهم مثلا كيبيك ولا تورونتو ولا اونتاريو وباغي تجي نتايا النوفو برانزويك. دونك حاولوا تموديفيو هاد الانفورماسيون هادي قبل ما تسجلوا. دونك pour l'inscription, donc pour plus d'informations ها هو السيت ديالهم اللي هو هذا. بالنسبه l'inscription donc تدير غير prénom nom courriel تتكونفيرمي لو كوريل تاعك و votre numéro de profile فوالا ديال اونتري اكسبريس. دونك من فوا تعطيهم لو نيميرو تاعك تاع لونتري اكسبريس راه تعرفوا البروفايل تاعك وتعرفوا بجميع المعلومات بالنسبه للغه بالنسبه للسي في تاعك وهذا ديجا عندهم. دونك سي تو. دونك تدير اي اغري هنايا وتدير سويفون. دونك هذه الطريقه التسجيل اللي هي سهله جدا. دونك من بعد تعطيوكم واحد تصيفطوا لكم واحد لانفيتاسيون وتتحضروا لهاد لا سيونس افيك دي كونسيون ليميغراسيون اللي هما معطيين تاع الحكومه الكنديه. غادي وجدوا لي كيسيون تاعكم كاملين باش تقدروا تسولوهم مثلا على لا كويزين، شنو هما لي صالير، شنو هما لي فيل، شنو سي كوا لا دوموند، شحال تاع الوقت باش تقدروا تاخذوا اون انفيتاسيون باش تمشيو لنوفو برانزويك، سا برون كومبيان دو. هادو هما الاسئله اللي خاصكم تطرحوا عليهم.
وبالنسبه للسي في تاعك، السي في تاعك الا عندك مشكل باش تصايب ان سي في كنديان، دونك حاول دير ان سي في فورما كنديان اللي كاين فيه واحد الشروط، راه ديجا شرحت في الفيديو السابق واحد البعض من الشروط ديال هاد السي في. ولا عندكم مشاكل في السي في تاعكم وبغيتو تاكدوا، صيفطوا لي السي في تاعكم في الانستغرام ديالي اللي هو هشام.فتاشي، غادي نحاول نجاوبكم واحد بواحد، غنعطيكم الراي ديالي في السي في تاعكم ولا ليتر دو بريزونطاسيون حتى هي، باش تقدروا توفروا على واحد السي في اللي هو يكون بروفيسيونيل وفعال، باش تقدروا تلقاو عقود ان شاء الله الخدمه ديالكم في هذه لا بروفانس هذه. دونك حاولوا تصايبوا السي في تاعكم اللي هو نقول لك واحد 60% حتى تاع القبول تاعك ولا 70%. دونك خصو يكون مخدوم مزيان فورما كنديان. صيفطوهم ليا كما قلت لكم في الانستغرام، غادي نحاول نرد عليكم، وان شاء الله ميم تكون لوكازيون باش تابوناو في الانستغرام ديالي اللي تنحط فيه بزاف لي ستوري، بزاف المعلومات اللي تخص الهجره الى كندا او عقود العمل او الدراسه في كندا، باش يعني دي انفورماسيون اللي هما دي كورت انفورماسيون، معلومات زعما جد سريعه، ما تنديرش على دي فيديوهات ولا هذا. دونك تنحاول نبارطاجيها فيت في انستغرام وتكونوا اجور معايا ان شاء الله. الا كان خصكم اي سؤال في لونطري اكسبريس ولا اي سؤال في الهجره الى كندا عموما او الدراسه، غنحاول نجاوبكم على قدر الاستطاعه ديالي. وميم طون الناس اللي باغيين يهاجروا لكندا عن طريق الدراسه او عن طريق الاكسبريس اونطري، الناس اللي ما عارفينش يديروا البروفايل تاعهم وما عارفينش منين يبداو، يقدروا كونتاكتيوني، نعطيكم واحد لاجونس اللي تنخدم معاهم، ان بيرو ديميغراسيون في كندا. الناس يعني ذو مصداقيه كبيره جدا، تنعرفهم شخصيا وتنتعامل معهم، تنصيفط لهم الناس بزاف جاو عن طريق هذا المكتب. هذا المكتب هذا راه تيساعد الناس باش يجيو، سورتو الناس اللي عندهم موفرين عندهم شروط، ماشي ما عندك حتى شي فورماسيون، ما عندك حتى شي ديبلوم، ما عندك حتى شي اكسبيريونس وغادي يديك. نو، هذا المكتب ما تيبيعش عقود العمل وما تنبيعوش عقود العمل في كندا، سي انتردي. المكتب توسط لك باش يساعدك تعمر لي فورميلار تاعك ويوجهك اش من برنامج نوفو برانزويك ولا كيبيك ولا اونتاريو، يعطيك المعلومات اللي انت عندك مثلا في البروفايل ديالك، نوجهوك على قدر الاستطاعه باش تقدر تدفع الملف تاعك. وما ماشي بالضروره تدفع، نقدروا نقول لك ما تدفعش مثلا، فهمتي؟ يعني الا ما عندكش كل شيء البروفايل لازم، ننصحوك باش تمشي تتوجد داك الشيء مزيان، سواء في لي تيست سواء في الدراسه سواء في ليكسبيريونس. دونك عاد باش نقولوا لك فوالا اجي دابا تدفع، ماشي الغرض ديالنا هو الفلوس، الغرض ديالنا هو تدفع وتكون مقبول ان شاء الله. يعني لو طو داكسبتاسيون هو لوبجيكتيف، ماشي هو لو غان كما تيديروا بعض المكاتب الله يسمح لهم. دونك لو غان وي بيان سور هو طرف الخبز باش الانسان يعيش، ولكن او ميم طون خاص يكون عندك بروفايل اللي يكون اكسبتي، ماشي يكون نيمبورط كوا غنقولوا لك وي نكذبوا عليك ونقول لك tu vas être accepté. وهذا الا ما كانش واحد تقريبا 95% مقبول، بان عندك هذاك الشيء صافي مقبول، وتتبقى واحد 5% ديال لاجون واش يقبلك ما يقبلكش، هذيك الساعه تتبقى زعما الكلمه الاخيره والفاصله ديال الحكومه الكنديه واش تقبلك ولا لا. اما بالنسبه لجميع اللوازم باش تقدر تقبل وتدفع، غادي حنا نفيريفيو هاد القضيه دي. دونك هذا المكتب هذا اتصلوا بيا في الانستغرام ديالي، غادي نعطيكم المعلومات ديال المكتب وغادي تدخلوا معاهم كونتاكت باغ كوريال ولا باغ تليفون، وغادي نجاوبكم ان شاء الله في اقرب وقت ممكن. وفوالا نتمنى لكم حظ موفق للجميع. حاولوا تشوفوا لي فيديو الاخرين ديال لونطري اكسبريس، راه ديجا شرحتهم باش تعرفوا كيفيه باش تعرفوا لي بوين كيفاش تحسبوهم وكيفاش تقدروا ديروا كرياسيون دو بروفايل ومسائل. دونك الا عندكم جميع الاسئله خليهم لي في الكومونتير، ما تنساوناش من الاعجاب ديال القناه والبارطاج. تنشوف بزاف الناس تيتفاعلوا مع القناه ولكن او ميم طون ما تيتابوناوش. دونك حاولوا تابوناو وفعلوا الجرس باش يوصلكم لي نوتيفيكاسيون ديما في اسرع وقت من لا فيديو. ان فوا يتحط غادي يوصلكم معلومه باش ما يفوتش لو ديلي. بحال دابا لو ديلي لو 1 مارس، الا شفتي لو فيديو ابري لو 1 مارس دونك سا سير ريان باش تشوفوا، دونك ما يفيدك في والو، سي ديجا فات الاجل. دونك حاولوا تابوناو وفعلوا داك الجرس باش يوصلكم المعلومات في اقرب وقت، يعني في اقرب وقت ان شاء الله. وحاولوا تخليو ان بون كومونتير باش تزيدوا تفعلوا القناه باش الفيديو يتشاف على واجهه كبيره، وبارطاجيو مع الناس المهتمين بالهجره ان شاء الله. وشكرا لكم وتحيه لكم من قناتكم طريق النجاح. مع السلامه.